الملك، سوا اليوم سوا غدا والحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا غدا والحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا غدا. تيسير وهاب، الممثلين ديال النقابة ديال صاكا الوزير. حنا هنا من اجل التضامن مع الاخوان اللي طردهم رب العمل بدون حق، وكيرفض حتى اي حوار واي تسويه لهاد الناس اللي طرد. هو كيقول باننا خصنا حنا ندخلوا والاخرين يمشيو. هاد الناس خدامين معنا وحنا كنمثلوهم كنقابه وكعمال ديال هاد المؤسسة. تضامنا معاهم. الكاتب العام ديال المؤسسة ديال النقابة ديال المؤسسة صاكا الوزير، التابعة للاتحاد المغربي للشغل UMC. اللي بنزيد نشرح انا اكثر التفاصيل كاملة، انه حنا سنة هذه باش اسسنا هذه النقابة، ومن بعد اسسناها هذه النقابة ما حقنا والو. كنحاولوا ما امكن تنجلسوا معاه في حوارات وكندفعوا ليه الملف المطلبي، وتيرفض هذا الملف المطلبي، وتيرفض حتى النقابة، تيرفض شي حاجة سميتها القانون. النقابة كاينه موضوعه في الدستور، والدستور تينص عليها، السيد تيرفضها وتيرفض يعترف لك بالنقابه ديالك ويعطيك حتى بيرو باش تمثل هاد العمال وباش تخدم معاه وباش تتعاون معاه في هذه المؤسسة باش تزيد لقدام. هاد السيد هذا ما بغاكش تخدم معاه وتزيد لقدام، هاد السيد هذا بغى يجري عليك باش يجيب واحد اخر باقي صغير ويعطيه يدير معاه contrat ANAPEC 6 mois ولا 8 mois. انتم اش كندير معاكم contrat؟ حنا سيدي حنا titulaires. حنا كلهم الناس تقريبا ال minimum عندهم هنا 3 ans، minimum 3 ans 2 ans، ال maximum راه ملي بدات من l'ouverture ديال هذا القنت هذا راه تقريبا 11 سنة. كاين اللي عنده هنا 11 سنة، 11 سنة. la plupart ديال الناس هنا مزوجه عندها وليدات. هذا السيد هذا ما بغاش الحوار، تيتعنى انه عنده شي نفوذ. واش باقي عايش هذا في المغرب ديال الثمانينات وفي سنوات الرصاص ولا ما عرفتش. هذا السيد هذا تيضرب القانون، تيقول تيحاول ما امكن يصرح هاد العمال بدون يعطيهم حقوقهم وبغير وجه قانوني. لهذا تنطلبوا من المسؤولين انهم يتعاونوا معنا. حنا من اللي تنطلبوه هو انه هذا السيد هذا يا اما يجلس معنا لطاوله الحوار ويتفاوض معنا وداك الشيء يكون ودي، وحنا غادي نبقاو في هذا الاعتصام الى اخر درجه حتى نحققوا المطالب ديالنا وحتى نردوا الاخوان ديالنا. الى بقى لنا الرزق حنا راه غادي نخدموا، ولكن بشروط يرجع الاخوان ديالنا. ما بغاش حنا ما غاديش نخدموا، ما غاديش نخدموا معاه حتى يرد الاخوان. هاد الناس هادو منخرطين معنا في هاد النقابة، ما يمكنش نخلوهم وندخلوا حنا نخدموا. هذا هو الشيء اللي تيطلبوه، تيقول لك ما جريتش عليكم. المدة اللي جرى على هاد الناس، المدة اللي جراو كيدخلوا من ال congé وقفهم. هاد الناس دخلوا من ال congé قال لي ما بقيتوش خدامين معايا. شنو هو السبب؟ السبب هو تيقول لك انا هذوك الناس ما بقيتش خدام عندي. اي patron تيقول لك عندي ال vol، عندي هنا الناس ما كتتصنت ليا، ما كتحترمنيش، ما كديرش les patrons. هاد الناس المدة اللي خدامين فيها وجات دابا شحال المدة؟ تقريبا من l'ouverture 3 سنين ونص، 3 سنين 10 سنين. كاين واحد عنده 11 ها هو. بسم الله الرحمن الرحيم. بوغربال مولاي الصديق من مستخدمين الحرس الخاص في باشا مراكش. اليوم تنتعرضوا لطرد 8 اشخاص، طرد تعسفي. علاش طردوا هذوك 8 الاشخاص؟ لمطالبتهم بالمستحقات ديالهم الشهرية فقط لمدة 5 اشهر او 4 اشهر. للناس وصلت لواحد المستوى ما بقاش عندها باش تعيش، لقمة العيش ما بقاتش عندها. فطلبنا بال salaire ديالنا، بالحقوق ديالنا، بغينا غير ابسط الحقوق هو ال salaire ديالنا باش نعيشوا، ما نخليوش ولادنا يخرجوا للشارع. ففاجئنا بالطرد اللي هو طرد تعسفي بين ليلة وضحاها. خرجنا للشارع ولا حنا للشارع. حنا ما عرفناش واش حنا اللي غادي نخرجوا للشارع ولا ولادنا اللي غادي يخرجوا للشارع، اللي ربيناهم على الاخلاق وربيناهم على مسائل اللي هي غتنفع هذا الوطن هذا. ما بغيناش ولادنا حنا نشوفوهم في الشارع. راه الا فتنا حتى قعدنا غير une semaine او اسبوع راه ولادنا ما بقيتش غادي نلقاو باش نوفروا لهم المسائل ديالهم، وجي الدخول المدرسي وجي العيد الكبير ومسائل اخرى. فولادنا هما اللي كنشوفوا فيهم اللي هما شباب المستقبل، هما اللي غادي يجيو ان شاء الله وغادي يكونوا رجال هذا الوطن هذا. انا تنطالب الناس المسؤولة باش يطالبوا لنا بحقوقنا، ما بغيناش والو. وتنطالبوا جلاله الملك نصره الله باش يشوف من حالنا. عاش الملك. الله ينصرك. ملكنا واحد محمد السادس، ملكنا واحد محمد السادس، ملكنا واحد محمد السادس.